الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. فضل الصلاۃ علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من صلی علی فی یوم الف مرہ لم یمت حتی یری مقعدہ من الجنہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ایھا الاحبۃ الکرام، کل واحد منا یتمنى الخیر والنجاح فی الدنیا والآخرہ، ولذا یجب علینا اتباع سیدنا الحبیب المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فی کل امر، فإن أقواله وأفعاله وأخلاقه وعاداته الشريفة وكل صفة من صفاته صلى الله عليه وسلم هي طوق نجاتنا. اليوم سوف نسمع عن خلق عظيم من أخلاق سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. حیا بنا اولا لنستمع الى قصة ایمانیہ حول حلم المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. عن ام المؤمنین سیدتنا عائشہ الصدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت ابتاع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من رجل من الاعراب جزورا او جزائر تمر الذخیرہ وتمر الذخیرۃ العجوہ، فرجع به رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم الى بیته فالتمس له تمرا فلم یجدہ فخرج الیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال له یا عبد اللہ انا قد ابتعنا منك جزورا او جزائر بوسق من تمر الذخیرہ فالتمسناه فلم نجدہ. فقال الاعرابی وغدراه فنهمه الناس وقالوا قاتلك الله أيغدر رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوه فإن لصاحب الحق مقالا. فردد ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم مرتين أو ثلاثة، فلما رآه لا يفقه عنه قال لرجل من أصحابه اذهب إلى خويلة بنت حكيم بن أمية فقل لها رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لك إن كان عندك وسق من تمر الذخيرة فأسلفيناه حتى نؤديه إليك إن شاء الله. فذهب إليها الرجل ثم رجع الرجل قالت نعم هو عندي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فابعث من يقبضه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم للرجل اذهب به فأوفه الذي له. فذهب به فأوفاه الذي له. فمر الأعرابي برسول الله صلى الله عليه وسلم وهو جالس في أصحابه فقال جزاك الله خيرا فقد أوفيت وأطيبت. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اولئک خیار عباد اللہ عند اللہ یوم القیامہ الموفون والمطیبون. ایھا الاخوۃ الاعزاء یظہر لنا ولکم مما قد سمعتم ان سیدنا الحبیب المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کان قد بلغ القمۃ والدرجۃ العالیہ فی العفو والصفح والحلم والرأفة والرحمة. قد ظهرت منه صلى الله عليه وسلم الأخلاق الحميدة بمسامحة من اتهمت بالغدر إمام الجميع رغم القدرة على الانتقام. وتعلمنا من هذا الحديث الشريف أيضا أنه لا بد لنا من الصبر والصدق والأمانة أثناء البيع والشراء. فلو تکلم احد بکلام یجرح البائع او المشتری ينبغي عليهما ان يتحليا بالصبر عليه وسيكون عملهما هذا دعوة الى الله بالاخلاق الحسنة.
وذخرا مدخرا له من الثواب يوم القيامة مع أنه يمكن أن يقوم بعمل انتقام يحصل بسببه أداء متبادل وتصعيد للصراع والخصومة، وكذلك إذا تكلم بكلام سيء يؤذي الآخرين أو يقذفهم بغير علم فإنه يقع في الكبائر من الذنوب. وعن سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحبكم إلي أحاسنكم أخلاقا الموطؤون أكنافا الذين يألفون ويؤلفون، وإن أبغضكم إلي الممشاؤون بالنميمة المفرقون بين الأحبة الملتمسون للبراء الأنات. أيها الأحبة الأعزاء، لقد سمعتم بركات الأخلاق الحميدة وأن المتخلق بها ناجح في الدنيا والآخرة مقبول عند الخلق والخالق، لكن سيء الأخلاق خائب في الدنيا وخاسر في الآخرة، وعامة الناس لا يعتبرونه من الأخيار في هذا العالم. ولذلك يجب علينا أن نتجنب أيضا الأفعال القبيحة والأخلاق السيئة، وأن نستمر في تشجيع الإخوة المسلمين على التخلق وبالأخلاق الحميدة والصفات الحسنة. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم.